انتم تسمعوا في 90 دقيقة. مرحبا بكم ناس الكل على FM. نستقبل ضيفتين عزيزتين، ليلى حداد دليلة مصدق. مرحبا بكم، زوز محاميات نشطت سياسيات، وباش نحكيو على 14 جانفي. مرحبا بكم. البداية باش تكون معاك دليلة مصدق باش نربح الوقت، نمشيو ديريك لتصريحاتك السابقة حول 14 جانفي. ترى أنه رئيس الجمهورية قيس سعيد ما ينجمش يفهم نهار 14 جانفي، وهذاك علاش بدلوا النهار وما عندوش مشكلة 17 ديسمبر يولي عيد الثورة، في حين أنه الناس اللي فعلا كانت مشاركة في الشارع وناضلت من أجل أنه النهار هذاك يكون يوم رمزي وتاريخي هي اللي تعرف قيمة النهار هذاك. جوستومون العباد اللي شاركت في الثورة وخرجت في الثورة، خرجت خاصة نهار 14 جانفي في شارع بورقيبة، لأنه نعتبره يوم هام، لأنه يوم سقوط بن علي كديكتاتور في تونس. الناس اللي خرجت عندها ارتباط عاطفي باليوم هذاك، لأنه نهار عشنا فيه أحاسيس متناقضة وأحاسيس عمرنا ما شعرنا بها. شعرنا بمواطنتنا، شعرنا بقوتنا، شعرنا بوجودنا، شعرنا بقدرة الشعب أنه يغير حقيقة. شعرنا أنه المستحيل أصبح ممكن. وهي 14 جانفي بالنسبة لنا تتويج لمسار بداية يوم 17 ديسمبر، وأول محطة في نجاحاته هي يوم 14 جانفي. أنك تجي اليوم باعتبارك رئيس دولة وتتعسف على التاريخ وتمحي وتحاول أنك تمحي من ذاكرة التوانسة يوم عاشوه بالآلاف في كل مدن الجمهورية. راهو نهار 14 جانفي مش راح ببورقيبة، أنا نهار 14 جانفي الكرم الغربي والأحياء الشعبية والصفاقس وسوسة وسيدي بوزيد والقصرين وتالا وقفصة وتطاوين، الكل خرجوا نهارتها. علاش الأمن ما نجمش يطوق، ما نجمش يوقف الاحتجاجات نهارتها؟ لأنها كانت عارمة وموجودة في كل الأنهج وشوارع تونس الجمهورية. جي أنت تحب تمحي الذاكرة هذه من عند العباد وتحب توهمهم وأنه 14 جانفي يوم انتكاسة الثورة، فإنك تعسفت على ذاكرة الشعب، تعسفت على نضالاتنا، تعسفت على الثورة، تعسفت على الشهداء، ظلمت الشهداء، قتلتهم مرة ثانية، ظلمت الجرحى جرحتهم مرة ثانية، ظلمت المناضلين وظلمتهم مرة ثانية. على هذاك أنا ما عندي برشا أني ما هبطتش مظاهرات. اليوم قررت أني نهبط نكاية في كل من يريد أن يمحو من تاريخ تونس ومن تاريخ الشعب التونسي أنه يوم 14 جانفي هربنا الاستبداد، وكأنه يريد أن يقول أن الاستبداد كان شيئا حسن، واليوم يريد إعادة إنتاج نفس نظام الاستبدادي البن علي. ويؤسفني يا خلود أني نغزر اليوم الشارع ببورقيبة، تقول في الفلوجة، تقول في العراق، تقول ثم حرب شارع نهار 14. من المفروض أنه موسيقى، من المفروض أنه موسيقى رقص وغناء والعباد تحتفل، إذا به نلقاو اليوم شارع ببورقيبة معسكر بكله أمن، بكله سيارة أمن. العباد يتم تويكا قاعدة يوقفوا فيها صحفيين قاعدين يركلوا بهم ويهرسلوا فيهم. حاجة مخزية على من يقول على نفسه أنه ثوري ويتبنى الثورة، لكن على خاطره ما خرجش في 14 جانفي وما شاركش في الثورة لا في 17 ديسمبر لا في 14 جانفي، وما عرفش حلاوة الثورة وما عرفش حلاوة النضال وما عرفتش حلاوة أنك تهرب مستبد، فأنك تحب تمحيها لأنك أنت ما كنتش جزء منها. ليلى حداد باش نعطيك نفس الوقت 3 دقائق. دليلة مصدق عبرت على رأيها ورؤيتها على 14 جانفي، تقول لا يحق لقيس سعيد أن يتعسف على التاريخ، تقول قتلت الشهداء مرة أخرى وأنت ما تعرفش شنو معناها 17 ديسمبر 14 جانفي. ذيك علاش تبدل في التواريخ. ليلى حداد ساعة أنت هابطة بعد للتظاهر؟ لا، أنا الحقيقة احترام لقواعد وقرارات الهيئة العلمية اللي يتبين أن المرض قاعد يتفشى بين الناس بشكل رهيب ونسب قاعدة تطلع بشكل رهيب. فضلت أني أنا وعائلتي نبقاو في دارنا. أنا اليوم جيتكم من داري معناها حتى العمل ما نزلتش، باعتبار أن معناها فما الكورونا هذه قاعدة منتشرة، ونحاول قدر الإمكان أن نحافظوا على صغارنا ونحافظوا على عائلاتنا. لكن أنا بنفس المنطلق اللي مشيت بيها الصديقة دليلة، نجم نقول لك راهو حتى حركة النهضة ما يلزمهاش تهبط اليوم 14 جانفي، لأنها ما شاركتش، لأن هي ما شاركتش.
انا ما نتبع خليني نواصل. خليها تكمل فكرتها. ما قطعتك. يمنعني. لأن 14 جانفي ما شاركتش في حركة النهضة. أنا نتفكر أن في أيام الثورة البحيري سكر علينا باب دار المحامي، ما خليناش ندخل وتم الاعتداء علينا من قبل قوات الأمن. ما شفناش معناها حركة النهضة وقيادات حركة النهضة لا في مسيرات، ما شفناهمش كمحامين يدافعوا على عائلات الشهداء وجرحى الثورة. مش موقف النهضة، وبالتالي أنا ما نجمش اليوم نقيم قيس سعيد خاطر هو ما شاركش. معناها إذا باش نمشوا بنفس اللوجيك أن قيس سعيد ما شاركش في معناها مسيرات وما شاركش في 17 و14 جانفي. العديد اللي نازلين اليوم في ينادوا ويحيوا في الذكرى ما عندهمش حتى علاقة، لكن ما منعوناش ليلى، ما عندهمش حتى علاقة يشدوا الحكم، ما منعوناش من الثورة التونسية. هذاك علاش هذا أنا نرى أن هذا التحليل ما ينجمش يكون ما ينجمش يكون، لأن كان تحبوا تحكوا على شهداء وجرحى الثورة راهو من انطلاق نهار 17 اللي عنده رمزية كبيرة، لأن حرق البوعزيزي واللي خذته الصور كل العالم هو انطلاق الشرارة للثورة التونسية، عنده دلالات كبيرة، دلالات الثورة على الثورة الاجتماعية، ثورة التنمية، ثورة الشباب اللي هو حرية شغل وكذلك كرامة. هذاك علاش عنده رمزية. راهو الشهداء اللي سقطوا ما سقطوش نهار 14 جانفي، سقطوا كذلك نهار 8 في تالا، نهار 9 و10 في القصرين، نهار 12 كذلك في تونس وفي نابل وغيرها من المدن، وبالتالي هي مسار ما سقطوش كان فقط نهار 14 جانفي. وبالتالي إذا نمشوا في إطار هل المعادلة اللي تحطها، فما برشا عباد هابطة اليوم راهي ما عمرها ما كانت عندها حتى علاقة بالثورة التونسية. هذوما الناس فكوا السلطة وفكوا الثورة وركبوا على الثورة وركبوا على دماء الشهداء اللي حقوقهم لحد الآن ما خذوهاش وخذوا السلطة. وبالتالي أنا نعتبر أن الناس هذوما ما عندهمش حتى علاقة بالثورة التونسية، بالعكس هما نزولهم إهانة للثورة التونسية. ليلى حداد، من غير ما نقعدوا نحكيو بالهكا بالتخبية، أنت ربطت مباشرة كلام دليلة مصدق مع نزول حركة النهضة. لماذا؟ شو تقصد؟ لا شو تقصد باش نجم نجاوبك ونفهموا احنا فاش قاعدين تحكيو. خاطرات انا حكيت على نفسي، هي قالت حكيت على النهضة، انت قلت باش هل اليوم النزول الى الشارع نهار 14 جانفي اصبح حكرا على حركة النهضة فقط، والا كل من يعارض قيس سعيد اليوم هو ينسب لحركة النهضة؟ باش نكونوا واضحين باش نجم هي تجاوبك. لا تقريبا لو كنت تشوف انت حتى التحديد التوقيت الساعتين كلهم الاحزاب السياسيه في الساعتين. علاش بيان حركه النهضه حددته في الساعتين، وبالتالي انا نعتبر ان كل من يساير حركه النهضه ويمشي معها يعتبر هو معها، وما فماش حل. هذا هو، يا اما انت مع حركه النهضه تنجم تكون باراشوك بتاعها، تنجم تكون انت قريب منها، تنجم تكون اما ما تنجمش، خاطر فما برشا عباد قالت هاي توا هي قالت قبل ما هبطش اليوم نهبط. علاش؟ على خاطر حركه النهضه نازله بالثقل نتاعها. اليوم تفكرتوا خاطر اليوم الهيئه العلميه قالت راهو ما نجموش اليوم لاسباب صحيه، والشعب التونسي ممكن انه يكون في انتشار خطير. اليوم اصبحنا خاطر نكايه المنع بالنسبه لك، المنع صحي بالنسبه لي انا المنع ليس نكايه في الشعب التونسي في صحه الشعب التونسي. دليل مصدق هذايا زاده ما يلاحق مواطنون ضد الانقلاب ايضا من كلام هو انهم قاعدين ينسقوا مع حركه النهضه، وملي رينا راشد الغنوشي زار المقر نتاعهم ونقولوا انه الناس هذوما اللي سانسي يكونوا ضد منظومه كامله هما اليوم نجموا يتحالفوا مع حركه النهضه. مواطنون ضد الانقلاب يدافعوا على روحهم، ما ننتميش للمواطنين ضد الانقلاب. مقصودكم دليله ولا زرت والدي، زرت والدي والدي عمل جريف دلافان، نقول له لا ما نجيبش خاطر يعملوا ان شاء الله مع الشيطان، ومع شكون يعملوش مع الشيطان. والدي بابا هذاك بابا هذاك بابا شعب صوره واضحه. سامحني ليلى، بابا يعمل اضرابه مع الشيطان. انا نمشي ونزوره ونشد على يده بصفتها بنته، يعني انا نمشي له ونزوره ونشد على يده ونقول له شرفتني يا عزين الحزقي، ونقول له انت مناضل، انت مناضل اعلى وارقى، اعلى وارقى من كل سمساره نتاع الديمقراطيه وسمساره حقوق الانسان اللي يعتبروا الديمقراطيه حكر عليهم وممنوع على غيرهم. خلينا نرجع لجوهر الموضوع، حاجه ما تخصنيش انا. شكون يهبط اليوم؟ انا مش نهبط اليوم، انا يهبطش اللي هو
اليوم يحب يحتفل اموره. شارع حبيب بورقيبه له نتاعي وله ورثه على بابا، ولا ورثه قيس، ولا ورثه حتى حد. انا حركه النهضه ما حكمتش معاها كي حزب الشعب، راني كي حركه شعب ما دخلش معاها في حكومه. انا حركه النهضه عندي 10 سنين في امواج الاذاعات الكل اللي خدمت فيهم واللي ضيفت فيهم. ما ثماش واحد شيح لها ريقها قدي انا، وما ثماش واحد كان ديريكت ويعيطوا لي اقصائيه وبيك وعليك وتسبيت كما تسب اليوم بالضبط. نفس الاشخاص اللي كانوا يسبوني على خاطر اني نضرب في النهضه هما نفس القواعد اللي مشاو لقيس سعيد ويسبوا فيا اليوم خاطر نسب في قيس سعيد. انا ضد الدكتاتوريه وضد الاستبداد. انا كنت ضد النهضه لانها تحب تفرض عليا انا كمواطنه مشروعها. اليوم نفس قيس سعيد يعمل في نفس الشيء، يحب يفرض عليا مشروعه، ويحب يفرض عليا تواريخه للثوره، ويحب يفرض عليا رؤيته هو. لا يا سيدي، ما تفرضش عليا. انا اذكى منك، وانا نخمم خير منك، وعندي تجربه سياسيه اكثر منك، وما تنجمش تقودني. لست من الدواب اللي كتبت عليهم 17 على ظهرهم. دوابك انت قودهم كيما تحب. انا مواطنه كامله المواطنه، وعندي عقلي وعندي ذكايه وعندي تخمامي. وتخمامي قال لي اليوم بالذات مادام اللي شادد السلطه في تونس منع الشعب التونسي انه يحتفل بثورته ويحب يمحي الثوره من ذاكره التوانسه، انا مش نهبط نكايه فيه. مش نرجع لحاجه اخرى. تقولوا النهضه فكوا الشارع وهما اللي احتفلوا. تعرف علاش فكوا الشارع؟ خاطر انتم خليتوا لهم الشارع فاضي وقعدتوا تتجرى ورا السلطه، وقعدتوا تتجرى ورا السلطه، وقعدتوا تتجرى شكونهم حركه شعب. 10 سنين. خلينا نقول لك جراو على النهضه ورا النهضه وقت كانت عندها الحكم باش يشوفوا الحكم مع النهضه. ليلى حديد اليوم علاش النهضه؟ احنا اولا شاركنا في حكومه الرئيس ورا قيس سعيد وقت هو عنده الحكم. اللي عنده الحكم يشدوا جرته ويقعدوا يجراو في جرته. لا حركه الشعب الناس الكل تعرفها. ورا حتى مع كامل احترامي ليك يا دليلة وحتى حد، ونهبط للشارع ونطالب بحقي في التظاهر وحقي في الاحتجاج ونفك بقعتي وما نخليش بقعتي فارغة. ما شفتش الصوت العالي اللي سمعته من دليلة. عنا 10 سنين. حاجه بركه. شوف خليني نقول انا على خاطر فما شفت نهار 17 في برشا كلام وياما برشا مزايدات. نهار 17 ديسمبر نهار 17 ديسمبر كان فياسكو على قيس سعيد. ليلى حديد هو بيدو ما احتفلش، هو بينا احتفل. يلا ليلى حديد اليوم شكون اللي نحكم بالحكم مع حركه النهضه. دليلة انا سمعني المزايدات هذه. خليني نقول لك دليلة حركه النهضه مش راهو ما يصدقها حتى ما كنتوش معاهم. لا عمر 10 سنين واحنا وعائلات الشهداء في شارع حبيب بورقيبه 14 جانفي. لا عمري شفتك ولا عمري شفت غيرك. 10 سنوات واحنا المجتمع المدني في مانيش مسامح، في ضد المصالحه، في ضد 10 سنوات من الفشل، واحنا ننزلوا للشارع وما شفناش هالخطاب اللي تقول عليه وضد الاستبداد وضد الدكتاتوريه. ما سمعناش وما نزلتوش للشوارع. عاود مرايتك وحط ماكينه تاع حركه النهضه وتحب تبررها وتحب تعمل لها معناها قاعده هكايه. حد ما يصدق لان الشعب التونسي اليوم ما نزلش. لا ما تنطليش. والمجتمع المدني اللي كان هو اللي يغطي 14 جانفي. 14 جانفي شكون اللي ينزل؟ ارجع المجتمع المدني 10 سنوات المنظمات مش كنا المنظمات الوطنيه اليوم حتى اليوم الاحزاب السياسيه. وشكون الاحزاب السياسيه اللي هي ضد قيس سعيد اليوم تحب تفك الشارع التونسي وتعتبر ان هي 14 جانفي يعتبر هو اصل تجاري لها. يقولوا لي البرر انا مانيش قاعدين نفهموا في بعضنا. يفضلكم راهو انا قاعده ليلى حديد نهار 14 جانفي التقييم نتاعو صار. خلينا نقدموا اليوم نهار اليوم فما ناس باش تهبط ماضي ساعتين. احزاب سياسيه مش ناس ضد احزاب سياسيه معينه. ايوه احزاب 14 جانفي راهو قبل هاي هابطه ما تنساني يا خلود. 14 جانفي كانت قبل تهبط فيه عائله الشهداء، كانت يهبط فيه المجتمع المدني، كانت فيه كان يهبط فيه كانت تهبط فيه المنظمات الوطنيه. اليوم شكون اللي تهبط؟ الاحزاب السياسيه المعارضه وافتكت الشارع واعتبرت ان اليوم 14 جانفي بتاعها هي وتحب تغير عنوان الثوره التونسيه على اساس اصل تجاري بتاعها. احنا نرفض هذا الطريقه في ان
القيس هذا يا ليلى. تسرق الثوره قولوا التونسيه. القيس. الناس هذه ما عمرها يعملوا ما عصر كانت تجاري ليه؟ في الصفوف الاولى. اللي كانت في الصفوف الاولى ارجعوا لها تتلقاوها. شكون كانت في الصفوف الاولى في الثوره التونسيه واللي دفعت دمها بالغالي والنفيس؟ وينهم الجرحى؟ وينهم الجرحى؟ كانت مية وين شوية الشهداء اليوم؟ وين المنظمات الوطنيه اليوم؟ ما فما حد. فما كان هما وحددوا الوقت نفسه هو اللي هو ساعتين. وبالتالي اي تغطيه ومعناها هكا الكاموفلاج ومحاوله لا ما تنجمش تحرجوا نحكيو على الإصلاحات. نحكيو على أنا ما الإصلاحات المنتظرة. نحكيو على الإصلاحات إصلاحات شنو؟ المنتظرة إصلاحات بشوي. شنو؟ باهي الشوانت أنت تعتقد أنه لن يكون هناك إصلاحات؟ بنتي فوضى ما فماش عامة في البلاد. مؤشرات القضاء إجا لن نفسر لك، يصلح. شو نفسر حاجة une fois pour tout. فصل انا كنت معارضه للنهضه مده 10 سنين. علاش؟ كما قلت لك لانه مشروعها تحب تفرضوا عليا بالسيف، وعملت المستحيل كمواطنه تونسيه عمري ما انتميت لحتى حزب سياسي اني نفشل لها رغبتها في انها تفرض عليا مشروعها كما قاعده نعمل تو مع قيس سعيد، ومش نفرض عليه انه ما يفرضش عليا مشروعه. الفرق بين قيس سعيد والنهضه بالنسبه لي شنية؟ النهضه هي حاله تعيسه ظرفيه. سيتادير احنا عملنا ثوره باش نبنيو الديمقراطيه ومشينا في بناء دستور يحتوي على مؤسسات. حاولنا انه تكون المؤسسات هذه محصنه بشكل وانها ما تصبحش لعبه في يد السلطه السياسيه باش يتحكم فيها اللي يطلع للسلطه. كي تبدا المؤسسات محصنه بالطريقه هذه، اليوم يطلع هتلر، غدوه يطلع موسوليني، بعد غدوه يطلع انديرا غاندي. في المؤسسات وقد هي نفسها هي اللي تحميني، مش الاشخاص مش يحميوني. دونك انا بالنسبه لي مرور النهضه على السلطه هو مرور ظرفي ومش ينتهي بانتهائها هي كحزب كبير لان ما عرفتش تحكم وكانت ماشيه للزوال. بدات 2011 عندها 1500 ناخب، 2019 عندها 500 ألف ناخب، ثم مليون ناخب مشى. علاش مشى؟ لأنها فشلت في الحكم. دونك بالنسبة لي سي ان باساج تومبورير. النهضة اللي يعمل فيه قيس سعيد سي با ان باساج تومبورير. قيس سعيد سي تتكي للمؤسسات، ضرب المؤسسات. إذا المؤسسات ضربها؟ ضرب المؤسسات الكل، ما خلى حتى مؤسسة رقابية، حتى مؤسسة رقابية على حكمه، حتى مؤسسة تنجم تراقبه وتنجم تعدل السلطات. نحى التفريق بين السلطات، نحى المؤسسات، نحى البرلمان، نحى الهيئة المؤقتة للدستورية القوانين، نحى هيئة الفساد، نحى الهيئة يصلح ما أفسدته المنظومة. مصلحة شيء يصلح ما أفسدته المنظومة. خلينا نكمل. كيف تحب تصلح ما تنحيش المؤسسة. أنت كي تبدأ عندك تليفون فيها ابليكاسيون غالطة ما تلوحش التليفون، تمشي تصلح الابليكاسيون. إذا أنت المجلس الأعلى للقضاء فيه فاسدين تمشي تعاود تعمل انتخابات وتقول للقضاة باش ينتخبوا ناس مش فاسدين. انت عندك برلمان فيه فاسدين جابهم الشعب التونسي، راه ما جبناهمش احنا في قفه، جابهم الشعب التونسي. دونك هو جابهم ظرفيا الشعب التونسي هذاك. علاش؟ لكن انت كي تضرب البرلمان كمؤسسه وتاخذ حكم فردي متسلط وقتها اش تقعد لي جاثم على قلبي بصفه دائمه. ما عادش نحكيو على الظرفي. النهضه خطر ظرفي، قيس سعيد خطر دائم. الخطر الدائم وقت اللي قلت أنا هو ضرب المؤسسات لأنه يريد إصلاح ما أفسدته المنظومة، يحب يعاود كل شيء من جديد على قاعدة. دليل مصدق مثلا تقول لك لا هو خطر دائم لأنه عمل هذه الكل ينفرد بالسلطة مثلا باش يقعد هو يحكي في كل شيء. مثلا المؤسسات المنتخبة ما تساعدوش قيس سعيد اليوم ليلى حداد. الرقابه مصحيح لان فما انتخابات نهار 17 ديسمبر، فما كالندرية على البالي اتحددت، وبالتالي كل الاحزاب السياسيه عليها تحضر روحها ل 17 ديسمبر القادم 2022 وتكون في البرلمان ان كان لها اشعاع داخل الشعب التونسي وكانت عندها ثقه تنالها من قبل الشعب التونسي. اللي يقع شنو هو ما فصل تطبيق الفصل 80. فما خطر داهم واعتبر من اهم الخطر الداهم هو ما وقع في البرلمان. وانا مع ذلك أن يبقى عضوة في مجلس النواب واليوم مجمدة وأقول أن غلق البرلمان كان حل من الحلول لإنقاذ الدولة التونسية مما وصلت إليه من إفلاس سياسي ومالي واقتصادي. الرزنامة باش تنجح في الإصلاح. الرزنامة ستنجح. اش قلنا لقيس سعيد احنا كحركة شعب؟ قلنا فما إصلاح، لكن الإصلاح هذايا ما يكونش لوحدك، الإصلاح يكون مع المنظمات الوطنية. ما يسمعكمش ليلى حاقر الناس الكل. هذه ما نجموش نحكموا. عندكم 6 شهور عندنا ثقة، عندنا ثقة في الرزنامة واحنا متأكدين فما حوار. القضاء سيقع إصلاحه بالطبع. الاستشارة ستعطي نتائج إيجابية. معك ليلى
منظومة اللي تم اختراقها هي منظومة القضاء للأسف الشديد. علاش ما نتأكدوش أن القضاء كان قضاء البحيري؟ اليوم وقت كي نحكوا على رئيس محكمة التعقيب اللي هو متهم وإلى حد الآن ما تمش إحالته، اللي هو رئيس محكمة التعقيب واللي كان في المجلس الأعلى للقضاء كعضو ويترأس المجلس الأعلى للقضاء وهو بالفساد، ورئيس ووكيل الجمهورية. هذوما الناس ما تعاقبتش، بالعكس المجلس باش الأعلى تتعاقب للقضاء اليوم أستاذة حداد يلزم باش يتعاقب. أنت ترى في مؤشرات إذا أنه كنت أنت سيقع تعتبر مجلس، ما هو الأجلس المجلس اليوم المجلس الأعلى للقضاء ما يهبط في البيانات. أعطينا الواقع. هل قادر أنت اليوم كمجلس أعلى للقضاء أنك تحاسب القضاة الفاسدين؟ ماكش قادر. اليوم هل انك انت قادر على فتح الملفات اللي متورطه فيها اصحاب النفوذ كان من السياسيين او من رجال الاعمال؟ غير قادر. اليوم للاسف الشديد القضاء ما يكون كان على المسكين وعلى الزوالي وعلى الضعيف، ولكن هذا يؤدي وبالتالي احنا رانا ضد انه يكون النقاش على المجلس الاعلى للقضاء او تكوين خارج اطار النقاش والحوار مع المنظمات سواء النقابه التشاركيه. مازلتوا تمنوا انه قيس سعيد سيسعى الى التشاركيه، ولكن هذا لا يعني ان احنا راهو نددوا بما يقع في مجلس الاعلى للقضاء من الخروقات وعدم استقلاليته وعدم حياده، لانه حتى في التصويت ليه هو محاصة سياسية. ليلى حديد. هو محاصة سياسية، وكل الهيئات الدستورية اللي تحدث عليهم دليلة كلهم محاصات سياسية، كلهم منتخبين عن طريق أحزاب سياسية، وبالتالي هناك شلل عام. عشان توا لي كور انترميديير ما عادش مجتمعين دليل مصدق. لو كان نلخص كلام ليلى حداد والناس اللي عندها نفس التمشي السياسي هذا، خليه الراجل يخدم. لماذا كما كانوا يقولوا لنا خوانجيه، لماذا كل هذا التعنت؟ علاش في بالك كانوا يقولوا لي خليه الراجل هي تحط العصا في العجله النهضه نفس المنطق هو بيدو. باهي سامحني نرجعوا للاصلاحات. انتم في الكالندريين تاع رئيس الجمهوريه شفتوا اصلاحات تاع شنو؟ انا شفت ديمقراطيه. انا في الكالندريه شفت تطبيق لمشروع قيس سعيد. يا اخي احنا بربي اللي الناس اللي سندته في 25 جويلية قالوا له اعمل بناء قاعدي واعمل استشاره الكترونيه، عطاه كالندري المشروع يا خيتي ماهوش ما عنده حتى علاقه بالاصلاح نتاع البلاد. في الكالندري نتاعو لا شفنا وقتاش مش يعمل حوار على اصلاح القضاء، لا شفنا وقتاش مش يعمل حوار على اصلاح الاقتصاد والماليه العموميه، لا شفنا وقتاش مش يعمل على نقاش او حوار على الجبايه. ما شفناش. شفنا كان واحد كالندريي كيفاش مش ينفذ هو وجماعته وليداته اللي كتب على ظهرهم 17 كيفاش مش يعملوا انتخابات باش يعملوا مجلس وطني للجهات ويعملوا انتخابات محليه، ولا قرا حساب لا احزاب لا منظمات، وما هوش قاري حسابهم وما هوش باش يقرا حسابهم لانه ما يمنش بهم. هو ما يمنش بالاحزاب. دونك حتى حركه الشعب اللي هي قريبه منه يعتبرها حركه الشعب. لا دقيقه ما كملش عاد ماش وقت. حكايه المجلس الاعلى للقضاء، المجلس الاعلى للقضاء ما تصلحوش في انك تهدمه، لانه اللي المجلس الاعلى للقضاء ان توكا بور لانستون اللي عنده دوسيات عداهم للتفقديه. تويكا التفقديه اللي مش قاعده تخدم، والنيابه العموميه اللي مش قاعده تخدم، اللي هي تبع قيس سعيد، ما عنده حتى علاقه. تويكا توا مجلس الاعلى للقضاء يقول لك في الانستون تي هذايا ما عندي حتى ملف محلول عندي على حتى قاضي، الكل عديتهم، الكل نظرت فيهم وخذيت فيهم تاع الاجراءات التاديبيه. لا مش لا عاد انا نعطيك هكاك انتهى الوقت. كلمه اخيره باش نعطيك كلمه اخيره ليلى حداد. انا نتوجه للاتحاد العام التونسي للشغل، نتوجه للاحزاب اللي باقي مازالت عندها شويه امل، نقول لهم راهم مضمضوا، ماهوش يعمل معاكم حوار لانه ما يمنش بكم وما يمنش ان وجودكم ضروري، ويعتبر انه هو الشعب، هو الدوله، هو الشعب، وهذا سينونيم وهذا مرادف للدكتوريه التامه والكامله. الشعب ما تؤمنش بالاشخاص، حركه الشعب ما تؤمنش بالاشخاص، تؤمن بالمسار. واحنا ما زلنا نعتبر ان مسار 25 هو تصحيح للمسار الثوره، ونعتبر ان اليوم من اوكد المهام بتاعنا اللي هو نتوجهوا شعبنا اليوم مع خيار 25 جويلية، نمشوا في اطار الاصلاحات، نمشوا في اطار احنا بالنسبه لنا احنا عندنا خياراتنا، عندنا قناعاتنا، ولكن لن نرجع الى ما بعد
الى ما قبل 25 جويلية. ونحب نقول راهو اليوم الصوره هذه اللي يحبوا يعملوها في شارع بورقيبه هي مش موجهه للداخل، لان الشعب التونسي غائب على يعني ان الاحتجاجات بتاعهم هما موجهين للخارج، سواء قاموا بالجلسه وعملت 17 نجموا تعملوا نهار 6 فيفري، اعملوا نهار 6 فيفري. انا نوجهكم خطاب اجلوا نتاع نهار 14 وعملوه لنا في 6 فيفري حتى هو يوم رمزي ويوم اول اغتيال سياسي في تونس. شكرا ليلى حداد، شكرا دليلة مصدق، ميرسي بوكو، يعطيكم الصحة. نبقى معكم هنا نواصل معكم مع الناس توت سويت في تعويض لزينب المالكي.